هو المطلوب في العلم الإسلام أن يكون علما في حضانة الإيمان. نحن أمة العلم، ولهذا ينبغي علينا أن نهتم بهذا العلم. الله قال: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ بهذه الصيغة العامة: لا يستوي من يعلم ومن لا يعلم أي علم كان. لا يستوي العالم والجاهل، وما يستوي الأعمى والبصير، ولا الظلمات ولا النور، وما يستوي الأحياء ولا الأموات. الأحياء هم أهل العلم، والأموات هم أهل الجهل. وكما قال الشاعر: وفي الجهل قبل الموت موت لأهله، وأجسادهم قبل القبور قبور. أي إن الجاهل كما قال شوقي رحمه الله: مقبور في بدنه، رافل في كفنه، غريب في بطنه، هو مقبور في بدنه، وأجسامهم قبل القبور قبور. والآيات في فضل العلم والأحاديث في فضل العلم كثيرة. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. رواه أبو داود والترمذي. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا غشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في ملأ عنده. هذه الفوائد الأربع لمن يجتمعون ليتلوا كتاب الله ويتدارسون. ليس مجرد التلاوة والتدارس تذاكر العلم، فيما بينهم إقامة حلقات العلم. وكذلك يقول ابن مسعود رضي الله عنه: خير المجالس مجلس تعلم فيه الحكمة وتنشر فيه الرحمة. وجاء في الآثار: مجلس علم خير من عبادة السنة أو 60 سنة. ويقول ابن عباس رضي الله عنه: لأن أتذاكر العلم بعض ليلة أحب إلي من إحيائها، أو ساعة يعني برهة من الزمن أحب إلي من إحيائها. من أجل هذا كان للعلم في هذه الأمة منزلة عظيمة. كانت المساجد هي مدارس للعلم، كانت الجوامع جامعات للعلم. جامعتنا العريقة الكبرى في العالم الإسلامي نشأت تحت سقوف الجوامع: جامعة الأزهر أو جامع الأزهر، جامعة الزيتون أو جامع الزيتون، جامعة القرويين أو جامع القرويين. هذه الجامعات نشأت على حصير الجوامع. ثم أنشأ المسلمون المدارس لتعليم الناس، وقفوا عليها الأوقاف وحبسوا عليها الحبوس. كان المسلمون هم أمة العلم الأولى في العالم ل10 قرون. كل علم نافع مطلوب، سواء كان للدين أم للدنيا. علماؤنا الأقدمون المحققون قالوا: إن كل علم يحتاج إليه المسلمون، فإن تعلمه وإتقانه والتفوت فيه فرض كفاية على الأمة. أيها الإخوة، أبعد هذه الآيات القرآنية والأحاديث النبوية والآثار السلفية نترك طلب العلم في أنفسنا أو في أولادنا. أكتفي بهذه الكلمات.